البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا ديما بخير والف صحه وسلامه. مرحبا بكم مجددا في قناتكم قناه ام الخير للوصفات. اليوم جبت لكم وصفه رائعه وشهيه جدا اللي كيش بالدجاج والخضر. هاد الوصفه هذه كتعجب الكبار والصغار، واليوم جبت لكم فيها اسرار جد نافعه لينا، خصوصا في لاباط ديال لاباط بغيزه اللي كنوجدوا بها المملحات. اذا البنات بلا ما نطول عليكم، ما تنساوش تضغطوا لايك وزر الاشتراك، والى عندكم ملاحظات ديروها في التعليق. اذا على بركه الله غنبداو بمكونات العجين. وعندنا هنا 300 غرام ديال الفورس، دقيق فورس فينو. عندنا قليل من الماء يكون بارد. 125 غرام ديال الزبده. انا هنا دايره الزبده نباتيه من الاحسن، تكون احسن من الحيوانيه خصوصا في هذه الوصفه. عندي بيضه واحده والقليل من الملح. نبداو على بركه الله. كنديروا الدقيق ديالنا ونزيدوا عليه الزبده. دابا ما غاديش نعجنو، وانما غادي غير نحركوا الخليط حتى يتجانس، حيت هاد الوصفه ماشي عجين، غير غنخلطوا بحال كما كتشوفوا بصبعنا. وغتخليو الطروفه ديال الزبده بارزين. وما تنساوش حتى الزبده تكون من الافضل تكونوا حطيتوها في الفريغو، يعني في المجمد، باش تبقى شاده في راسها. نبقاو نستمروا على هذه الطريقه، ما نعجنوش وانما غير نحركوا الخليط ديالنا يتجانس غير بصبعنا بحال هكا. اذا البنات هذا هو الشكل ديال الخليط ديالنا. ما نقولش عجين حيت ما خاصناش نعجنو. وعندي لكم واحد الملاحظه، انا ما درتش الملحه، نسيتها. اين فوا غادي تحطوا الخليط ديالكم، تحطوا الطحين، زيدوا عليه الملح، ملعقه صغيره من الملح. دابا كنزيدوا بيضه كامله. كنكملوا الجميع ديالنا ديال الخليط. ما كنعجنوش، ولكن غير رؤوس الاصابع بحال هكا. خاص الزبده تبقى باينه، ماشي عجين مرمل، انما لاباط بغيزي. كنستمروا على هذا الشكل حتى كتبدا تجمع لينا شويه العجينه بين يدينا. وكنكملوا الجميع بالماء. الماء يكون بارد بحال الزبده حتى هي بارده، الماء يكون بارد. نديرو دابا واحد جوج معالق كبار حتى 3 معالق كبار ديال الماء البارد. وكنستمروا في الخلط المكونات ديالنا. غير بطرف صباعنا كندلكوش وكنجمع بحال هكا بحال هكا. المورا ما كتجمع لنا العجين ديالنا كنخليوها ترتاح واحد 10 دقائق في المجمد. اذا انايا هكا تجمعت لي العجين كي كتشوفوا معايا، بدون اي جهد. ما كنديروا لا جهود لا دلك لا عجنه والو، غير انا كنجمعها بطرف صباعي بحال هكا. وهي وجدت لينا العجين. اذا البنات بعد ما حطينا العجين ديالنا في الثلاجه يرتاح، فمن الافضل يرتاح اكثر 30 دقيقه فما فوق، بدبا العجينه ديالنا تطلق شويه وترتاح، وكتكون حتى في الخدمه ديالها طيعه. اذا دابا كنمروا المكونات الحشوه بطبيعه الحال كما كتشوفوا مقاديرها اقتصاديه وفي متناول الجميع. عندنا 200 غرام ديال الدجاج. عندنا الفلفله على حسب الذوق، تقدري تختاري غير فلفله خضراء ولا الحمراء ولا اللي عندك في الدار وتستعمليها. انا هنا خديت شويه على قبل الالوان. هنا كدير بصله واحده كبيره مشلضه قطع صغيره،
شويه القزبور، شويه المعدنوس، زيتون اخضر مقطع، سكينجبير، بزار، القليل من بودره الثوم. هادشي بالنسبه للحشوه. اما بالنسبه لاباغاي ديالنا غادي ناخذ جوج ديال البيضات كاملين، كاس ديال دانون مسوس، ياغورت يكون مسوس 120 غرام، القليل من الملح، جوج ديال الفرماجات مثلثات، نصف ملعقه مايزينا، ونصف كميه من خمارات الحلوى، نصف باكيه. الا كانت الباكيه 8 غرام يعني 4 غرام. اذا هادو هما المكونات، وندوز دابا لتحضير الحشوه. خليكم معنا. اذا البنات بعد ما كنحطوا المقله ديالنا ونديروا فيها شويه ديال الزيت سخون بدا دقائق، كنزيدوا عليها البصله ديالنا، بصله بيضاء دا كبيره مشلضه، وكنحركوها حتى كتبدا تدبل لينا شويه. واحد الملاحظه البنات اللي ما عندهمش هذاك بودره ديال الثوم يقدروا يستعملوا الثومه في الاول. دابا في هذه المرحله ديال البصله يستعملوا واحد الفص ديال الثوم ويديروه يتشحن مع البصله. نزيدو قليل من الملح، وكنحركو البصله ديالنا حتى كتدبل. من بعد ما نشوفوا البصله ديالنا دبلات شويه، نزيدوا عليها كتشوفوا معنا البصله بدات كتدبل. غادي نزيدوا عليها الفلفله ديالنا، كيف قلت لكم بقى الفلفله على حسب الذوق. الا بغيتو اللي عندكم في الدار، ماشي بالضروره الالوان اللي عندكم، غير خضره وحده ديروا وحده كافيه لهاد الحشوه، ماشي بالضروره 3 الالوان، هو غير للتنويع فقط. كنحركو شويه حتى يتخلط لينا، حتى يتشحر لينا الفلفله ديالنا كما كتشوفوا معنا. الالوان ديالها زوينين، وهاد لي كيس كيجيو رائعين وبنان وكله خفيفه، يعني تقدر تعطيها للوليدات في الكوتي يتعشاو بها، يعني اكومباني مع شي سوب ولا فولوتي تجي رائعه. ولا فيها شي وصفه ولا تقدري ديرها في الكوتي، ولا الوليدات يديوها معاهم براسه على فلا. اذا كنستمروا على هذا الشكل في التحريك، ننضو معها باش ما تحرقش لينا. وكنخليوه حتى كيدبل لينا الفلفله ديالنا، عاد كنزيدو الدجاج. هاد لاصاص تقدروا تستعملوها الا ما كانش عندكم الدجاج، تقدروا تستعملوها غير هكا. تزيدوا عليها ربيع الزيتون والعطريه فقط
الا بغيتوها غير بالخضره تقدروا ديروا فيها حتى الكورجيت، القرعه الخضراء، البتنجان حتى هو، خيزو، على حسب الخضر اللي عندكم في الدار. يعني هي في المتناول ديال الجميع. بعد ما دبلات لينا الفلفله ديالنا كنزيدو الدجاج اللي قطعناه رقاق، قطع صغيره باش دغيا يشد لينا الطياب، زعما دغيا يطيب ما يشدش لينا الطياب، زعما ما يشدناش الوقت. على هكا كنبقاو نستمروا في التحريك. كنزيدو المعجون ديالنا ونحركو قليل من الابزار، كنجبير، وبودرة الثوم، كيف قلت لكم البنات اللي ما عندكمش بودرة الثوم من الاحسن الفص ديال الثوم نشحروه في الاول ديال الخلطه ديال البصل، فاش كنشحروا البصل كنشحروا معاه حتى فص ديال الثوم، راه درت ديال الثوم ولا جوج على حسب شحال بغيتو، وكنستمروا في التحريك حتى تبلينا الدجاج. دابا غنزيدو الزيتون ديالنا اللي سبق قطعنا، ونستمروا في التحريك. اذا هكا كتكون وجدات الخلطه ديالنا، الحشوه ديالنا. من بعد ما كطيب كنحطوها تبرد قبل ما نستعملوها في البداية، وكندوزو للمرحله المواليه. خليكم معنا دقيقه، هذا المينيموم. غادي ناخذ نصف الكميه، غنخدموا بنصف باش كنعرفوا قياس والسمك ديالنا كنتحكموا فيه. بسم الله. انا استعملت البلاستيك، ما نديروها لا رقيقه بزاف لا غليظه بزاف، هو نزيدو بحال هكا بحال هكا حتى نوصلو للسمك اللي بغينا. انا غنوريكم غير الشكل الطريقه هكا، وكنجيبو القطعه ديالنا باش بغينا نقطعو اي شكل دائري، كنجيبوه كبر من المول اللي غنستعملو، يكون كبر منه. بسم الله. و كنخدمو بحال هكا، كنحيدو هاد الزائد ولكن غنعاودو نرجعو نستعملوه بحال هكا. نحطو على جنب ما نعجنوش، ونجمعو ونخليوه. كنجيبو تنرشو شويه ديال مايزينا ولا الدقيق على العجين ديالنا باش ما يسقليناش في الماء، وكنجيبو المول ديالنا. غنوريكم كيفاش توضعوا هذا العجين ديالنا. كيف قلت لكم خاصو يكون
الدائره العجين الدائره باش تصاوب لنا العجين تكون كبر من المول، القطر ديالها يكون كبر. كنديروا عليه شويه ديال الدقيق ولا مايزينا اللي متوفر عندكم، وكنمددوه بحال هكا. يعني طريقه سهله وبسيطه. كنمددوه بحال هكا وصافي. الا كانوا عندنا شي زوائد كنحيدوهم بالمدلك. طريقه سهله بسيطه دير لي بحال هكا وكيبقاو الزوائد هاهما تيتحيدوا بسهوله. شتي تيجي بحال هكا كي كتشوفوا. بحال كي كتشوفوا التحضيره ديالنا الكيش ديالنا العجين ديال الكيش كتجي بحال هكا. اذا كنكملوا العجين اللي باقي لينا. اذا البنات ها هما لي كيش ديالنا لاباط ديالهم وجدات. دابا غادي ندوزو نتكوهم، نديروا لهم الشوكه ونتكوهم باش ما يتشتتوش لينا في الفرن ويجيو قادين. كنتكوهم بالفرشه ديالنا بحال هكا. نحاولوا نتكوهم كاملين من جميع النواحي. الطريقه هاد المرحله مهمه جدا، حيت الا ما تكيتوهمش غادي كاع ديك لافارس غتخرج. كيفاش غادي ندخلو الفران، يعني كلها غادي تنفخ وغادي تلاح لينا لافارس برا ديال الكيش اللي هي حاجه ماشي مزيانه. غنستمروا بحال هكا كنتكوها كامله بحال هكا. ندوزو الاخرى. غنستمر انا في هذه الطريقه تنكمل هاد الكيش ديالي كاملين، وندوزو موراها نحطوهم في المجمد واحد مده 30 دقيقه باش يشدوا راسهم مزيان. وانا في هذه المده هذه غادي نمشي نصاوب لاباري ديالي. خليكم معايا. اذا البنات في هذه الاثناء غادي ندوزو لتحضير لاباري اللي كنحتاجو. كاس ديال ياغورت مسوس ديال 120 غرام، جوج ديال الفرماجات مثلثات نحركهم مزيان بحال هكا. تنزيدو شويه ديال البزار، شويه الملحه، شويه ديال بودره الثوم، وكنستمروا في التحريك. نزيدو جوج بيضات، كنستمروا في التحريك. نزيدو نصف خميره ديال الحلوى ونصف ملعقه ولا ملعقه صغيره ديال مايزينا باش كتنفخ لينا الحشوه، كتنفخ لينا الكيش. وكنزيدو شويه ديال الربيع وكنحركو جيدا لاباري ديالنا. ديال البنات بعد ما استمرنا في التحريك بالطراب اليدوي تينسجموا لنا هاد المكونات ديال لاباري ويذوب لينا داك الفرomاج. كنزيدو لافارس ديالنا
اللي صاوبنا الحشوه ديالنا. نديرو نحرقو بحال هكا. نحرقو الفارس ديالنا جيدا. تيدخلوا المكونات في بعضهم كيديروا انهم يندمجوا. اذا البنات هكا كيكون عندنا وجدات لينا لافارس ديالنا، يعني مزنا الحشوه ديالنا اللي صابنا بالخضره والدجاج مع لاباغاي. دابا كندوزو للمرحله النهائيه، خليكم معنا. اذا البنات بعد ما خرجت الكيش العجينه الكيش من المجمد، غندوز دابا باش نعمرهم بحال هكا بالحشوه ديالنا. باش كنديرو في الفريغو كيعاون باش انهم ما يتشتتوش لينا في الفران. كنفطروا على هاد الطريقه كتجي رائعه ولذيذه. شوفوا معنا بحال هكا. اذا بدا كيجي بحال هكا الشكل ديال الكيش، غادي نديروهم في الفران على درجه حراره مهيله، يعني ماشي مجهده، حتى يطيبوا ونرجعوا بعد قليل. خليكم معنا. اذا البنات هذا هو الشكل الاخير ديال الكيش ديالنا بعد ما طابوا. غادي نزيد عليهم دابا فرماج محكوك باش نعاود ندخلهم للفران واحد 5 دقائق دغيا، غير بقى ما يذوب لينا الفرماج. كنديروا فرماج بحال هكا من الفوق، كيجيو هشاش بزاف ولذاذ سريع التحضير، يعني ما كيطلبوش منكم بزاف. كتشوفوا كنخليو حتى كيذوب لينا الفرماج ديالنا، كندخلوهم للفران يذوب الفرماج ونخرجوهم باش تشوفوا الشكل النهائي للطبق. خليكم معنا. اذا البنات هذا هو الشكل النهائي لوصفه اليوم، كيش بالدجاج. كتجي رائعه وسهله، حتى الشكل ديالها هكا كيجي. كنتمنى تكون نالت اعجابكم، وإلا عندكم اي ملاحظه خليوها لي في التعليق، وما تنساوش الى عجبكم الفيديو ضغطوا على زر اعجاب. دمتم في رعايه الله، والى وصفه قادمه مع وصفات ام الخير.